السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا حب في زمن النظام ويا البارت الرابع عشر. رائد يلا زنوبت يلا زوزايتي، خلي انام وباكر اتصل بيك. ماشي حياتي، ماشي حبيبي، اعشقك. باي حبيبي، باي عمر. كل كلمة قالها حفظتها بقلبي واحس بشعور حلو من اتذكر كلمة عمري ما حاسة بيها واطير بعالم غير عالمنا اللي عايشين بيه. امي قامت تنتبه علي ابتسامتي تاسى وجهي وصف ناتي، واسمع اغاني كاظم الساهر رائد جورج واسبح بخيال وياه. كانت من تشوفني تضحك تهز بايدها وتقول الله هيك، الله هنيك. كلمات تليفون يمين اروح ابكر انا ادر. صاب الليل وخابرني رائد شلونك حبيبي، احبك رائد ولك انتي خبلتيني شو سويتي بحالي، لا ليلي ليل ولا نهاري نهار، شغلة كل تفكيري واحبك زوزيتي. اموت عليك يا بعد عمري روحي وهلي وناسي. رائد يا بعد قلبي انتي. رائد قل لي احبك بس تحلف لي بالعباس. رائد ولك احنا ما نحلف بالعباس حرام. لا حبيبي عفي حتى اتاكد انت تحبني. رائد والعباس ابو فاضل احبك. ربي لا يحرمني منك ولا من طيبتك وحنانك ترتين بعد. امين. رائد ما كلمتيني البارحة، ما كلمتني البارحة عن مرتك. رائد هو هسه احنا وين اللي تخربين علينا هاي اللحظات الرومانسية. لا حبيبي الله عليك احكيلي. رائد اوف صار راح احكي لك. كنت معزوم انا ومجموعة من الضباط ببيت ابوها. ومن طلعنا كانت جاية من الدوام، بس شفتها انعجبت بيها دخلت بقلبي. قلت إلها قلت هي هاي اللي راح تكون شريكة حياتي وأم أولادي، حلوة مثقفة من عائلة. ثاني يوم حكيت ويا أبوها بالموضوع وقال لي ها هو بنتي إلك، وأنا ألقى رجال أحسن منك أصل وفصل والنعم منك. قلت له لازم تتأكد من البنية، أخاف ما تقبل بيه. رد علي قال إحنا ما عندنا بنات يفضن رأيهن الكلمة كلمتي أنا، بس انتظرني كم يوم أحكي ويا الأهل وأرد لك خبر حتى تجيب أهلك. انتظرت أسبوع يلا رد علي وقال لي جيب الأهل. المهم اجوا والأهل وتمت الخطوبة. من الأول يوم انتبهت عليها، أنا المفروض عليها من أول يوم نفرتني. قلت يمكن تستحي وبعدها ما متعودة علي. كل ما أجيلها للبيت نفس الحالة، ومرات ما تطلع لي بحجة عدها امتحان. وحتى من أطلع وياها للمطعم أو حديقة جافة بتعاملها وياي لا تحكي ولا تهتم إلي. من أحكي وياها حسيت أكو شي بالموضوع. وراها فترة قلت خلي أروح لها للكلية، ورحت شفتها واقفة يم ولد. أنا استغربت وحسيت بالغيرة، وألف فكرة صارت براسي. تعودت من الشيطان قلت لا يمكن زميلها. رحت يمهم تبكوا اثنينهم عرفتني عليه كزميل. أخذتها للكافيتريا قعدنا، حسيتها ملكة وبالها مو وياي. وكل شوية أشوف نظرة عيونها تروح لقدام. درت وجهي وشفت نفس الولد اللي كانت واقفة وياه هو رأسا دار وجهي. قوة سيطرت على نفسي وسويت نفسي ما منتبه. رجعت وأنا مكسور مقهور، كرهت نفسي وليش هذا حظي. أول مرة أحب من وحدة تطلع ما تهمني ومجبورة علي. ضليت أكذب إحساسي وأقول ما ظلمتها، لا ظلمتها، يمكن أنا بعد أظن إثم. بس الليل كله ما نمت بس من التفكير وإحساس الخيانة صعب. ثاني يوم دزيت واحد يسأل عليها وحكالي هي كانت عندها علاقة بشخص اسمه، أهلها جبروها تتزوج واحد مو من مستواهم الاجتماعي والمادي. أنا من سمعت هذا الحكي لزمني ضغط وألم براسي راد ينفجر. أصعب لحظة مرت علي، كرهت نفسي وكرهتها وبداخلي أنا سبب هذا كله. لو رايح بنفسي وحاجي وياها قبل لا أفاتح أبوها ما كان هذا حال. والمشكلة الأكبر ما أقدر أعوفها، مجبور أتزوجها، لأن إذا تركتها أكيد راح يسألون عن السبب. إذا أقولهم بنتكم تحب غيري راح أجني عليها وأكيد يموتوها أبوها. وإذا أقول لهم أنا ما أريدها راح يضيع حياتي ومستقبلي، لأن أبوها منصبه كلش كبير، كان منصب لواء بالجيش العراقي. بكلمة يصعدني السابع والسما، وكلمة منه تنزل بسابع أرض. إذا أحكي وياها وأصارحها بالموضوع شقول إلها تحبين غيري وشاح تقولي ما راح تنحل المشكلة، ومتت من التفكير والقلق وشلون راح أكمل باقي حياتي ويا وحدة تخوني. وبيومها قمت أكسر أي شيء أشوفه قدامي. تمنيت الموت 1000 مرة ولا أعيش بهيج موقف. ظليت أدخن وأشرب في سبيل أنسى، بس ما أقدر أنسى. أنا عفتها معناها راح أعوف تعب السنين كلها رتبتي ومكانتي راح، وإذا أظل وياها راح أظل عايش بشك طول عمري. صرت مثل بلاع الموس، لا هو يقدر يطلعه ولا هو اللي قادر يبلعه. تزوجنا ووكلت بلكي
وقلت بلكي الله يهديها وتحبني وأنسى اللي فات كله. بس نفس الحال وأكثر، كانت تفضل دائما مني قوة تنطيني الفرح وتخلقني مشاكل، وماكو يوم وإياها ما سوت لي مشكلة وعراك وصياح. كرهتها وكرهت كل شي بيها، أسلوبها وغضبها ونظراتها للناس. هذا ودع ويع، هذا ويع وهذا منو من مستواي وهذا وحتى أهلي تحكي عليهم وتقول عنهم وشو، تتفاخر بأهلها. وإحنا ظلينا سنة ببغداد على ما كملت دراستها وقررت تروح للبصرة، بلكي تنساه وتحبني وافتح صفحة جديدة وياها. ما قبلت وعاودته، ولما أبوها كان ما قبلت تروح للبصرة استقبلوها أهلي أحسن استقبال، بس للأسف ما شافوا منها غير التكبر والغرور، وعازلة نفسها عنهم وتظل بغرفتها وما تطلع. هنا زادت المشاكل بيني وبينها، والأكثر ويا أمي وزوجات إخواني على أتفه الأسباب، نظراتها إلهم ونظرة دونية. أمي صح كانت شخصيتها قوية وهي صاحبة البيت وكلمتها اللي تمشي، بس طيبة وصاحبة حق وتعامل، جناينها مثل البنات وأكثر. كانت لا تصرف ما عجبها تحكي وتقول هذا الشي غلط. زوجات إخواني متعودات عليها ويحترمونها ويسمعون كلامها، يصيحوا لها ماما. إلا مرتي هواية مواقف ويا أمي، ويا أمي مو حلوة، تلاسنها وترد عليها وتصيح بوجهها، ومرات تعوفها وتقوم وغيرها. حطيت حطت راسي بالوحل على رغم مكانتي ومنصبي، والناس تحسب لي ألف حساب، بس خلتني قدام أخوتي وزوجاتهم ما أسوى شي. طيحت كرامتي بالقاع، جنت أستحي أحط عيني بعين أمي لو أحد. بس مرة من المرات ما أتحملها، صعدت أمي تحكي وياها ما أعرف شنو صاير بقتها بغرفتنا، قامت وطردتني. طردت أمي من الغرفة. أنا ذيك الساعة ما ملكت أعصابي، جيت وقلت لها وطلعت ضيم قلبي كله وقلت اللي يريد يصير يصير. قالت لي إلا ندمك. خابرت الأهل قلت لهم هسه تجون تاخذونه، تجون ما أتحمل بعد. خابر لي أبوها قال لي شنو صاير، قلت له عمي حكي هواي ما ينحكي بالتليفون. قال أنا هسه جاي للبصرة. اجوا أهلي استقبلوه ورحبوا بي، حكيت الصاير كله ما عجب تصرفاتها، وقال أنا أتصرف وياها وأدبها، وقال صيحوها خلي تجي وخلي الكل بالبيت يجي. نزلت جت تبوس ضربها راجدي ورزلها وطيح حظها قدام البيت، وقالها هاي رباتي إلك وهسه تعتذرين من عمتك وتبوسين ايدها. وراها أمي قالت له يمه شوف لها بيت وخلي تقعد وياها وحدها، وهي ما عاجبها تقعد ويانا، وأنا هذا بيتي من يوم دخلته حولته من جنة إلى جحيم، وخاف تخرب جنايني علي. وجبتها يمكم وقعدت، بس ظلت هي نفس أسلوبها وياي ما تغير. كرهتها وماكو إلها أي ذرة حب داخل. كنت أحس بنفسي أتعس إنسان رغم الفلوس والمنصب، بس راحة بال ماكو. اللي كان مصبرني على هذا كله ومهون علي مصيبتي هو شي واحد، نظرة عيونك من أشوفك وأنتي جاية من الدوام، وأشوف وجهك من تركبين أول ما تشوفيني، وتصير وجناتك حمر من الخجل. أحس أنا هسه عايش كل شي بيك كان موجود بيها الخجل والبراءة، طولك وسمارك الساحر وعيونك العسلي. كنت أشبهك بالممثلة الهندية اللي كانت تطلع بفيلم الحية. ما تدرين شنو إيش صار بي من تزوجتي، دمرت حيل. بس من طلقتي قلت هالمرة ما أريد أفوتك من إيدي، لازم أخذك، وخفت لا ترجعين لطريقك أو تتزوجين ثاني. لذلك سافرت سيف لبغداد يم أهلها اشتريت لها بيت يم بيت أخوها، وقلت خلي يفرغ لي الجو وياك وأعيش وياك اللي ما عشته قبل. بس الظروف تمنعني أعرفك بأهلي، أخاف لا يوصلون الخبر إلها ويضيع كل شي من إيدي، لأن حياتي ومستقبلي كله بإيد أبوها. هذا الشي اللي مصبرني عليها، بس لابد يجي يوم ويتغير الحال، وأعترف بيج قدام العالم كله وأقول هاي اللي خذت قلبي، هاي تاج راسي وأم جهالي، هاي حبيبتي ومرتي وأمي وكل شي بالنسبة إلي. بس قولي يا رب